مرحبا، أنا آدم، واليوم سوف أقرأ قصة اسمها ليلى والبحر. ما عادش نقدر نكمل قصة أرنوزة. لم يسبق لليلى أن ذهبت إلى البحر أو رأته، فكانت دائما تسأل أمها: هل البحر كبير أم صغير؟ وهل هو أبيض مثل الحليب أو أسود كالقهوة؟ ترد أمها ضاحكة: البحر أزرق اللون كالسماء تماما. وهل يعيش فيه الإنسان أم الحيوان أم هما معا؟ وكيف يتصرفان وحولهما الماء؟ لا، الإنسان ولا الحيوان الذي تعرفينه كالقطة والكلب والخروف. تعيش فيه حيوانات البحرية مثل السمك والحوت. وعندما تذهب ليلى مع أمها إلى السوق وترى سمكة، تقول لها كأنها وجدت البحر: ها هو البحر. تضحك أمها: لا، نحن في السوق، وهذا بائع السمك يبيع أنواع الأسماك والحوت. وعندما تمر ليلى مع أمها بمكان مملوء بالماء، تقول لها كأنها وجدت البحر: ها هو البحر. تضحك أمها: لا، هذا نهر، وهذه بركة، وذاك شلال، وتلك ساقية. ويبقى البحر شاغلا عقلها ليلا نهارا. وكم كانت تقف على ضفة النهر وتنظر داهشة إلى مائه الصافي البارد، وتتمنى لو تعوم فيه أو تركب مركبا صغيرا ينقلها من هذا المكان إلى الآخر. غادي نوقف هنا القصة، حين تراها القصة طويلة شوية. أنا غادي نوقف القصة حتى مرة أخرى. وداعا.